ميكرو فريد على قناة أنفاس بريس، بالضبط مدينة الدار البيضاء قرب النافورة اللي في المدينة. غنضربوا واحد الدويرة خفيفة ظريفة، شارع شارع، درب درب، زنقة زنقة، باش نشوفوا واش المدينة ديال شحال هادي هي المدينة ديال دابا. أجيو معايا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. سي بامو، حنا كنعرفوك فاعل جمعوي. حنا دابا دايرين واحد المقارنه ما بين السونتر فيل، يعني المدينه ديال شحال هذه مع المدينه ديال دابا. شكرا بعدا على هذه الاستضافه، كنشكرك جزيل الشكر. يعني المدينه دابا ولات في حله جديده اللي ولات الجماليه ديالها غدا وكتزيد بهاد المجهودات ديال صاحب جلاله الله يطول عمره. ولات عندنا الترام، ولات عندنا مسرح، ولات عندنا الكره الارضيه في حله جديده، ولات عندنا نافوره في حله جديده. يعني خصنا غير المواطن يوعى واحد شويه، ما يبقاش يلوح الازبال وما يبقاش هادشي، غتكون المدينه الدار البيضاء من احسن المدن. وكنشكروا الناس اللي كيقولوا الدار البيضاء كتبغيكم، من طنجة للقويره كتحرض عليكم وكتقول لكم اجيو تشوفوا لو سيرتيج كيوجد لكم مع الاستثمار العالمي، لان كازابلانكا راه غدا في حله جديده. راه خصنا حنا نثيقوا في هاد الناس ونتعاونوا معاهم، لان علاش الدار البيضاء بدا في حله جديده، مسرح، كرة الأرضية في حلة جديدة، يعني حويجات نافورة، الناس ديال التوريزم كلشي خدام كيعطيو، تم لي زوتيل ضرباتهم غيرة كيصلحوا كيصبغوا باش يستقبلوا الزوار. هادشي راه نفتخروا به كبيضاويين، كبيضاويين نفتخروا بمدينة قديمة. دابا إذا دخلتي للمدينة تشوف الكنيسة لداخل كيفاش دايرة، راه حويجات اللي غيفرحوا السكينة. كي كيبانوا لك دابا الشوارع ديال شحال هادي مع ديال دابا؟ لا دابا ولات غاديين في جمالية، ولات دابا كيوسعوا وكيتقادوا وكلشي. والايام الماضية راه كانت شوية لو تراك، كنتي كتلقى حفاري. دابا من هذا المنبر تنشكروا عمدة مدينة الدار البيضاء، خرجت واحد لو سيت، لاباس شي حفرة كتدخل ذاك لو سيت ديكلاري الغد كتمشي تصاوبها. هاد المرأة راه خدامة، هاد المرأة خصنا نرفعوا لها القبعة، راه باركة خدامة، خرجت لهم حويجات حتى المواطن ولا كيريكلامي. غير حنا خصنا نكونوا في مستوى وندوروا نشوفوا مدينتنا تكون بحال الرباط، بحال فاس، بحال طنجه في الجماليه. ولكن الحمامه البيضاء حتى هي دابا الدار البيضاء حتى هي راه غاده على ما يرام من الصباغه اللي خرجت دابا كيصبغوا. اما حسن، انت سي بامو كفاعل جمعوي، المدينه ديال شحال هذه ولا المدينه ديال دابا؟ دابا نقولوا المدينه ديال دابا غاده في الجماليه، وباذن الله غنشوفوا غير حاجه في مستوى اللي كتليق بالساكنه البيضاويه ونرفعوا لهم القبعه.